مصر أم الدنيا، ومش كلام، مصر كبيرة برشا. مصر منك 1000، فإن كنت عبقريا فقبل يعني أمامك 1000 عبقري، وإن كنت مهندسا فاعلم أن قبلك آلاف مئات الآلاف من المهندسين، وإن كنت شاعرا فالشعراء أمامك. نص الله على أنه تجلى على الأرض في مصر، في سيناء الغالية أرض الفيروز. مصر المنطقة التي ذكر أن سيدنا المسيح عليه السلام وأمه الصديقة السيدة مريم جاءت إليه. إن في أرضكم الوادي المقدس طوى وفيها الجبل الذي كلم الله تعالى عليه موسى عليه السلام. في أرضكم يجري نهر النيل المبارك الذي ينبع من أصله من الجنة. وفي أرض مصر الربوة التي أوى إليها عيسى عليه السلام وأمه، قال جل وعلا: وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. وعلى أرض مصر ضرب موسى عليه السلام بعصاه فانفلق الحجر له ماء وانشق البحر له فكان كل فرق كالطود العظيم. إذا أردت القرآن وتجويده فالتفت إلى مصر، إذا أردت اللغة والفصاحة فإنك تنتهي إلى مصر. مصر تعني لنا برشا نحن التوانسة. نذكر أنه النشيد الوطني التونسي كاتبه المصري مصطفى صادق الرفاعي. القاهرة كانت تسمى باريس الشرق من كثرة النظافة والثقافة اللي فيها. مصر أم الدنيا، ومش كلام، مصر كبيرة برشا.